Hello كاملين، لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في افضل الاحوال. سمحوا لي كنتو كتسمعوا شي صداع ولا شي حاجة because داير هنا كيسخن باش نصايب coffee. So اليوم غادي يكون فيديو زوين بزاف. غادي نديرو nuit blanche، غنباتو الليل كامل سهرانين تنقراو. كنتمنى هاد الفيديو vraiment يعطيكم ال motivation اللي محتاجينها باش تبريباريو les examens ديالكم وتنوضي تقراي بحالي، حيت انا عندي واحد التراكمات اللي يوريكم. تخيلوا la semaine الجاية عندي سيدي واحد ال contrôle، واحد CC في نهار ثلاث في ال management stratégique. عندي واحد ال matière مهمة بالنسبة ليا، c'est que هي what else سميتها عندي présentation في l'AV et l'intelligence économique و yes، وخصني نصيفط deux chapitres l'encadrant ديالي. So وهادشي كامل، امتحان عندي 6 في الشهر وخصني نصيفط les chapitres présentation قبل نهار 7 في الشهر. So yes، خصني نقرا. So اول حاجة غنديرها اليوم، غادي نحيدو علينا الحفاظه وداكشي، préparation les examens و présentation، شي غندير في هاد الليله. بالنسبة لل chapitre وداكشي، بحكم انا فين ما كتكونش عندي مجهده، غادي نخلي غدا وغادي نخدم عليه ان شاء الله الا بقينا حيين. ايوا خوتي، هادشي كاين، خليكم معايا وما تمشيو فين. يلا نمشيو نوجدو القهوة ديالنا. للاسف بحكم انه ما عنديش الثلج، فحاولت نصايب هكا قهوة وعندي بلا ice، يعني غير coffee ماشي ice coffee. شوف الشمع تسالى، شوفوا شوفوا، oh my God. But it's still good. Yes, it's better. نصورها لكم من الفوق. خصو لي هاد المنظر، هاد النقيطات، نجيب كلينكس دغيا نمسحها ونصور لكم. Now better. Look at that. بلا ice عافاكم اخوتي، ما عندي لا ثلج لا والو حيت انا ما عنديش ثلاجه. Look at this sweetie. Look at this beauty. I love it. خوتي، غنصورها ونحطها لكم في الانستغرام، عاد نرجع لكم. طفيت لكم ال ring light وشعلت لكم هذيك الاضاءة ديال اللي دايرة بحال الشمس. هاي، ما عرفتش تبان لكم هكا ولا لا، نقربها لكم. شفتوها؟ شفتوا ال difference بلا بيها وبيها؟ So cool, I think. نقربها لكم هكا. المهم القهوة ديالنا واجده، now let's study. So هذه هي اللي كنشوف فيها انا قبلت عينيا. شفتوا القهوة ساليتها قبل ما نبدا نقرا، عجبتني واخا بلا ثلج، يعني without ice، وكانت vraiment delicious. المهم هاو يسي هنايا كيف كتشوفوا، هادي انا normalement هي اللي كنشوفها. شوفوا لوفي مسكين نفخ لي وجهه. هادي اللي كنشوف فيها، mais vraiment ال background يعني في اللي مور ظهري اولا اللي في الجهة ديالي، في الجوايه ديال بجوج، راه ماشي شي حاجة vraiment زوينه. So yes، هادي هي المقدرة ديال الطالبة على قدها. انتم اخوتي ديما مغرب، be yourself. هاد les stickers هادو كانت اختي كوموندات واحد ال commande ديال داكشي ال produit ديال skin care وداكشي، اختي كبيره، وعطاوها بنات هذيك البنت اللي كتبيع داك les produits داكشي، عطاتها ورقة فيها stickers. Of course انا صغيرة bien sûr غادي ناخذ منو. هاد agenda Morocco، مغرب، I like it so much. البنات ما تنساوش الماء، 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 الماء. خصك تجلسوا بزاف هكا شادين التليفون كتقراو اي حاجه، الماء حداكم دائما. كنبقى دائما كنقول لكم الماء وكنعاود ناكد عليها. المهم غادي نكتب بقلم واي باش نقدر نشونجي وقت ما بغيت. اول مرة ما غاديش نكتب to-do list بزاف الحوايج، غادي نكتب جوج حوايج لاول مرة في حياتي. Oh my God. نديرو ال préparation، نكتبوها contrôle، préparation contrôle management stratégique. وثاني حاجة قلنا شنو هي؟ Présentation ديال la veille confidentielle. راني vraiment داويه من نيتي. تخيلوا اول مرة غادي نكتب deux tâches فقط، الا كملت هاد deux tâches غادي نزغرت على راسي. Management stratégique هي الاولى غنبدا بها. Just for information. الناس اللي ما عرفتش، déjà حاطه فيديو في يوتيوب شرحت فيه كاع les AI، حطيته لكم اخر فيديو. كنشرح فيه كاع ال AI اللي كنخدم بيهم وفابور طبعا وكيفاش كنخدم بيهم. منهم هذا le cours تحول من واحد les notes اللي ما منظمينش بتاتا، مرونين بخط مكفس، ما كيشهيوش كاع تقرا فيهم، c'est que هذا ال cours هذا اللي كتشوفوه قبالتكم بطريقة منظمة ما يمكنش شحال، بطريقة يعني vraiment كتشهيك تقرا فيها. So غادي نبداو بهذا. انا دايرة منه شي اربعة ديال النسخ حيت انا كنحفظ normalement، انا تنفهم وصافي كنمشي ندوز امتحان. Donc غادي نقراو بزاف les cours مختلفين، بزاف les ressources باش نكابتو l'information اكثر ونتعمقوا فيها ونفهموها اكثر. الشرح اللي غادي تشرح لي ال cours هو ال AI اللي اخترت به نيت ال cours، غير هو دخلته هنا application. كنعاود نكرر، الناس اللي كيسولوا ال AI ولا شي حاجه، راني déjà درت لكم فيديو كنشرح فيه بال détail. المهم عندك هنا ال cours ديالي déjà مقاده، ولكن في الشات ها هو هنا اللي غادي نسولو في الشات على كل حاجة ما فهمتهاش déjà في ال cours باش نديتايو مزيان. So يلا نبداو. طيب. I need to take a break. خصكم جا الجوع، donc غنكمل ماكله الكسكسو اللي بقى ليا من الغدا، كان جابتو ليا جارتي. بصحتكم. الله يسمح لي، داكشي ما بقاش المنظر ديالها مريح، whatever. قلت لي هنايا هادشي باقي عندي من رمضان باش نايخه، هادي صايباتها لي خالتي، هبطاتها ليا، وهادو عائلتي. هنايا الوراوات والشباكيه مبقاش مني عندي منهم بزاف، ولكن باقي محافظة عليهم من رمضان. And here my coffee. بالنسبة لهاد القهوة فهي قهوة سريعة الذوبان، حيت الصراحة هي اللي كتعاوني باش نزيد نسهر ونشد فراسي اكثر. انا ماركة صراحة ماشي ديال نيسكافي، ماشي شي وحده فيهم. هادي انا نصورها لكم دابا، دابا نصورها لكم هي الاولى. حيدو هادشي من هنا. القهوة اللي كنشرب هي هادي VIP. كانت عندهم واحدة اخرى قديمة الاولى كاع كنت كنستعملها، ولكن ما بقاش كتخرج فخرجوا هادي VIP Crema Gold and was the best، احسن وحده، مذاقها زوين، ريحتها زوينه، شكلها واعر ملي كتذوب وصغيره كتذوب زوينه. المهم واعر واعر، ما تقارنتش شي قهوة بحالها، وفي le prix raisonnable par rapport الاخرين، رخيصة مقارنة معاهم بزاف. وبالنسبة للقهوة فراه كتباع فقط في بيم، فقط في بيم، ما كاينه حتى شي ماركة اخرى، حيت je pense شركة تركيه ديك VIP، يعني كاينه غير في بيم. واش ما عارفه ما بيم تركي والسلعه التركية تلقاي عندهم. دابا راه 3 الصباح، تخيلتوا الوضع كيفاش داير. جاي برد اخوتي، شفت لبست شي حاجة هكا من الفوق، هادي بيجامه دافيه، ها شورت، ها تريكو، ها تريكو نصكم، والله العظيم هذا الجو. Oh my gosh، خليت وحده لبسها بحال هكا. I'm so proud بال résultat ديال شعري دابا، حيت ما شاء الله طوال ليا and he more healthy now. Look at that. حبيته صراحه. انا ماشي بروتين اللي خرج ليا شعري طيب، خرجت عليه بروتين اثر عليه، ولكن عالجوا ليا صراحه، باش نكون صريحه معكم، بروتين عالج ليا شعري وتصايب هو اللي دار ليا شعري، ولكن انا الطريقة اللي كنت كنصاوب بها غلطه، that's why حبست البروتين وتصايب شعري وليت كنصاوبو بطريقة احسن، بطريقة صحية اكثر. كنصاوبو مثلا مرة في السيمانة قبل ما ندوش، تندير ليه العناية، الروتين اللي غنشارك معكم في هذا الفيديو، ما عرفتش يسبق ولا لا. المهم صايبت فيديو ديال العناية بشعري باش والله هكا more healthy، وعاد كنقطعو راسي في الدار، كنقص منه كل مرة هكا باش البروتين يمشي مع المدة ويهبط ليا شعري الطبيعي. واخا شعري الطبيعي زعما ماشي حاجة كتبقى خلقه الله سبحانه وتعالى، وحتى les points كينقصوا، حيت شوفوا هانتوما راه كاين عندي les points شفتوا. So دابا رجعت ثاني again studying my glasses. Don't forget if you had headphones please. الناس اللي كيحاولوا يحسنوا ال accent ديالهم في l'anglais شي حاجه، ما تفرجوا في الافلام بوحدهم، حاولوا تتفرجوا في تيك توك اللي مبليين به، مبليين اخوتي، مبليين بالتيك توك. تبلاو به، ولكن عاد هذاك دخلوا داكشي ديال ال explore ديال الميريكان وحاولوا تفرجوا في فيديوهات ماشي مغاربة بزاف، نقصوا منهم، ماشي ما تفرجوش في المغاربه، ولكن زعما نقصوا منهم شويه وحاولوا تطلعوا l'explore شوية ديال الميريكان ب l'anglais وداكشي. ما غادي تطلعوا ال explore اللي عندهم هما هذوك الفيديوهات القصار اللي كيكون واحد التعبير بسيط وداك الشيء، انت مرات ما كتفهميش كلمه، يعني راه تكون غير جمله. Notes in a chaotic stream, building out a neon dream. Data flows a glitch cascade. Future strategy is made. Sync the دابا بالساعة بالضبط 6 وانا فيا موت نعس الصراحة، donc غادي نمشي نعس. وقت ما فقت ديك الساعات غنشوف واش غنديرو مع القراية. Okay, everybody's tempers are a little hot right now. Maybe we could all just take a break. Just Maybe take a take break. five. We drink some water. We have some beef jerky. We reconvene in a bit. Okay? I'm cool. I'm You cool? شوفوا شحال الساعة، 6:30 الصباح، 6:25. Hello، لقيتوني دابا جيت الفراش باش نعس. By the way، الساعة دابا راه 7 قسم. المهم تصبحوا على خير، نلتقي المرة القادمة. شتي كيطلع لي انا فاتي دابا مزيان. تصبحوا على خير، bye bye عليكم، تهلاو في راسكم. دابا تخيلوا ديك البولات شاعلين وانا طافية نحيد ال prise، هما باقيين واصلهم الضو، هربان عليهم. نمشيو نعسو دابا. انا كنشعل واحد البويله حدايا صغيره، ما نقدرش نعس في الظلمه، هي هادي كنشعلها باش نقدر نعس. Please like and subscribe.